مرحبا، كيفكن؟ شو الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير. معكم حياة من قناة حياة آرت. اليوم جايبت لكم فكرة كتير بسيطة وسهلة فينا نستغل فيها أي علبة عنا، حرفيا أي علبة، لأنه نحن رح نستخدم معها سبراي. خليكم معنا لنشوف كيف رح نعمل القطع. هيك وصلنا لاخر الفيديو. القطعه طلعت بهذا الشكل، بتمنى انها تكون عجبتكم. قطعه كتير حلوه وناعمه. ممكن نحن نعمل منها افكار كتير، واي علب متاحه عنا واي نوع زرع. مثل ما قلت لكم السبراي بحل اي مشكله. بتمنى اذا عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واذا عندكم اي اقتراحات تكتبوا لي اياها بالتعليقات. شكرا لمتابعتكم، يعطيكم الف عافيه.